سالو مي زيليف. دونك اليوم نكملوا الدرس الثاني ديالنا. عندكم في الصفحه 15 بالنسبه اللي عنده باركور. بالنسبه اللي عنده باركور حيت كاين حتى لوغ دو فرونسي ولوغ دو فرونسي حتى هو غادي نبدا فيه الخدمه، يعني كاين جوج الانواع ديال الكتب اللي غادي تقراو. دونك الحصه اللي فاتت، يعني في الدرس اللي فات كنت خدمت اول درس اللي هو لا ليكتور، اللي كان عندنا لو تكست ديال مقيدش. دابا عندنا الاكتيفيتي نورمالمون الثانيه خصها تكون لا لونغ، ولكن في هاد لا سيكونس هادي اللي سميتها ريديجي لو كانفا دان كونت. لو كانفا يعني كيعطيوك لو كانفا يعني ستركتور ديال لو كونت. ولو كونت شنو هي؟ يعني قلنا قصه خياليه. لو كونت هو واحد لو ريسي ايماجينير نون ريال، كيعطينا شخصيات ماشي غير حقيقيين، كيعطينا يعني احداث غير حقيقيه. دونك الهدف في هاد لا سيكونس هادي تعرفوا على لو كونت، تعرفوا لو كانفا، مناش كتكون لو كونت. من بعد ملي انساليو هاد لا سيكونس غادي ندخلوا لا سيكونس 3، غادي تعلموا كيفاش تصايبوا كونت، يعني انشاء، كيفاش انت تتعلم تكتب انشاء. يعني انا بقى غادا معكم خطوه بخطوه حتى نتعلموا كيفاش نصايبوا لو كونت، ونشوفوا لا ستركتور ديالها كتكون من 3 ديال لي باراغراف ايتترا. هذيك ملي ندخلوا لا برودكسيون ايكريت. دونك دابا نكمل معكم الدرس الثاني. عندنا اكتيفيتي ديال لوغال، عندنا اورال، نقرا لو تيكست نشرحو مزيان ونخرجوا الاسئله. دونك كنعتذر منكم بزاف الا كانت الصوره ما بايناش، ما بغاتش كاع تصور تصدق ليا مزيان. دونك خاص شي ماشي التصويره ديال التليفون، خاص شي كاميرا مزيانه. دونك من بعد ان شاء الله غادي اللي عنده الكتاب دابا غادي يبقى متبع معايا، راه غادي يعرف الجمل فين. هنا كيف ما كتشوفوا اورال العنوان ديالها ليغ ادير ان كونت. اذا نبداو لو تكست ديالنا. il y avait autrefois. قبل ما نبداو مثلا الاستاذ كتدخل كيسولكم على شنو كيبان لكم في ليلوستراسيون. هاد التصويره ايلوستراسيون يعني لا فوتو، شنو عندكم فيها؟ دونك هذه عندنا شنو كيبان لينا؟ عندنا ان بيشرون. بيشرون هو حطاب، يعني يقول لك شنو هو في التصويره كيبان لك حطاب باش عرفتي شنو هاز في يدو، يعني هاز داك لا اش، هاز يعني الفاس ديالو لا اش. دونك نبداو لو تكست. il y avait autrefois un pauvre bûcheron. il y avait autrefois هي il était une fois اللي تبع معايا في التكست ديال مقيدش. انا باش كنبدا باش اتو معلومات خاصكم تعرفوهم باش ملي تبدا الكونت عندك جامع واحد الباكاج. ملي كتبدا لو كونت ديالك كتبداها بمؤشر الزمان، واحد الزمان خصو يكون ماشي حقيقي، ماشي تقول السيمانه اللي فاتت وتعاود قصه خياليه، كتقول كان يا ما كان. اذا هاد il y avait autrefois هادي انديكاتور دو طون، يعني كيعطينا واحد زمان غير حقيقي. ولا كنقولوا il y avait autrefois. autrefois يعني شحال هادي، يعني ما كنحدوش لنا شي زمن معين باش نعرف فوقاش وقعت فيه. ان بوفر بيشرون، واحد الحطاب فقير. بيشرون هو الحطاب. كي ترافايي دورمون بو، يعني كيخدم بجد وبصعوبه. بور subvenir يعني باش يعاون aux besoins de sa famille، يعني الاحتياجات ديال العائلة ديالو. chaque jour كل نهار il partait dans la forêt، كيمشي لا فوري couper les branches mortes، كيقطع لي برونش ديال الشجر mort d'arbre، les tailler ensuite en bûche، يعني كيقسمهم كينجرهم كيقادهم، qu'il revendait au marché وكيبيعهم في المارشي. ديما في لو كونت كتكون عندنا لو ديبي. اذا هاد لو بروميي باراغراف البدايه، من بعد كيكون عندنا لاكسيون. لاكسيون هي فين كيوقع مشكل وكيفاش كيحلوا البطل وكيف. دونك انا قريت لو ديبي. دونك لو كونت كتقسم لثلاثه: لو ديبي لاكسيون ولا فين. دابا انا قريت لو ديبي، ندوزو دابا لاكسيون. كيف ما كتشوفوا لاكسيون كتاخذ لينا يعني تقريبا لا باج كامله. ان جور لاكسيون كنبداوها حتى هي بمؤشر الزمان. ان جور، ان ماتان، اون نوي، يعني كيبين لي تغيير القصه، يعني واحد النهار يعني طرات شي حاجه. اون لونجون اون ريفيير، يعني غادي من لا ريفيير الواد. il fait tomber par mégarde sa vieille hache، يعني طيح tomber par mégarde يعني بدون ما ينتبه لا vieille hache dans l'eau، طيح داك الهاش ديالو اللي كيقطع بها الفاس ديالو في الماء. il eut beau la chercher plongeant dans le courant rapide، يعني بدا كيقلب عليها، بدا يعني تلاح في داك لو courant rapide et les eaux tumultueuses. il ne put la retrouver وما لقاهاش. épuisé يعني عيا، هاد لو بيشون حطاب عيا.
il se lamenta بدا كيبكي لامونطا يعني كيقول مامتي مشات ليا هذه انا كنخدم بيا دوك هي لامونطا يعني car sans sa H حيت بدون لا H ديالو il ne pouvait plus travailler ما يقدرش يخدم يعني هو حطها خصو يخدم بيها et sa famille souffrirait bientôt de la faim والعائلة ديالو غتعاني من الجوع إلا ما لقاش باش يخدم. L'esprit de la rivière entendit les plaintes du pauvre homme. L'esprit de la rivière هذا هو لامي هذا هو الصديق هذا الشخص ضروري كل بيرسوناج برينسيبال كيلقى العدو ديالو وفي القصه النيت عاوتاني كيلقى صديق كيعاونو اذا هذاك ليسبري داك الروح ديال لا ريفيير سمعات هادشي هاد لي بلانت الشكاوى يعني الشكاوي ديالو دي بوفغوم اي او بيتي دو لو بقى فيها il émergea دو طلعات من الماء شنو قالت له عندنا ديالوج Ne te désole plus, bûcheron. يعني ما تأسفش. dit-il. Je vais te rapporter ta hache. قالت له غادي نرجع لك لا hache ديالك. Il plongea dans la rivière. تلاحت في la rivière et on ressortit bientôt muni d'une belle hache d'or. يعني هبطات وقلبات وطلعات وجابت له une belle hache. جابت له واحد لا hache زوينة d'or ديال الذهب. Le bûcheron secoua la tête. حرك راسو. شنو قال؟ Je vous remercie beaucoup de votre aide. قال لها كنشكرك بزاف على الايد ديالك يعني المساعد لاد ديالك المساعده مي سيتاج دور ني با ا موا قال لها ولكن هاد لاش هاد ديال الدب ماشي ديالي. L'esprit de la rivière replongea عاودات هبطات في الماء dans le courant rapide et cette fois émergea هاد المره طلعات tenant une solide hache شاده واحد الاش سوليد قاصحه قويه en argent massif يعني ديال l'argent النقره. Mais le bûcheron secoua à nouveau la tête عاود حرك راسو ودور راسو يعني في اتجاه ديال لا شنو قال لها cette hache d'argent ne m'appartient pas يعني ماشي ديالي لا ميان قال لها ديالي لا ميان a un manche en bois قال لها ديالي كان عندها اليد ديالها القبضه ديالها اون بوا ديال الخشب يعني ماشي اللي جبتي ليا ديال النقره وماشي اللي جبتي ليا ديال الذهب. دونك نكملو هذه لا فين جوست ابري شنو كيبان لكم عندنا انديكاتور ثاني ديال الزمان مؤشر الزمان جوست ابري يعني ملي كنبغيو نساليو كنديروا بعد يعني بعد ساعات كيلكو مينوت ابري لو لوندومان كنعطيو واحد المؤشر اون فين فينالمون واخيرا كنعطيو واحد الانديكاتور دو طون كيحدد ليا انني ساليت القصه ديالي. دونك جوست ابري يعني من بعد l'esprit de la rivière plongea une troisième fois dans les eaux profondes يعني تبلونجات تلاحت بدات كتعوم هذه المره الثالثه في الماء et remonta enfin وطلعات عاوتاني avec la vieille hache du bûcheron جابت له لا hache الحقيقيه ديالو. l'outil avait le manche poli يعني كيوصفوا لنا دابا هاد لا hache ديالو كي دايره عندها داك المونش القبضه ديالها الدرع ديالها بولي موسخ بار لي زور يعني فيه سميتو إزيور استعمال. et le fer était rouillé par endroits يعني كيقول لك الحديد ديالها مصدي من الجناب يعني خايبه وقديمه. شنو قال لها هو ميرسي ميل فوا سي بيان افيك سيت اش لا قال لها بهاد لاش هادي كو جو ترافاي دوبوي دي زاني كنخدم منذ سنين ديتيل تو كونطون كيقول عليها هو فرحان. L'esprit de la rivière apprécia tant l'honnêteté de بيشون يعني قدرات له هاد اللون اونيت صادق انسان صادق عطاتو ديال الذهب وعطاتو النقره وما طمعش بغى غير الحقيقيه ديالو كي لوي اوفري لي اش دور اي دارجون شنو دارت وعطاتو اوفرير يعني دوني عطاتو لا اش ديالو وعطاتو تا معاهم ديال النقره وديال الذهب حيت هو اون بيرسون اونيت صادق وهي قدرت له هاد الصدق ديالو. اذا دابا ندوزو لي كيستيون. La première question, je relève les personnages en présence. شكون هما les personnages en présence اللي عندنا في هاد اللي حاضرين لينا في هاد لو تيكست. دونك لا ريبونس انا كتبتو الفوق حيت ما غاداش تقدني. دونك لي بيرسوناج اون بريزونس يعني كاع اللي تذكروا لينا في لو تيكست هو لو بيشرون الحطاب سا فامي العائله ديالو اي ليسبري دو لا ريفيير اللي ساعدو. La deuxième question, je relève le lieu de l'histoire.
مكان ديال القصة فين دارت لنا الأحداث. دونك هذه دارت لنا فين؟ في لا فوري. La troisième question, je dégage la structure. Dégage يعني نستخرج la structure de ce compte. تفكرت أنني بالنسبة لي مازال ما زعما ما شافش، راه نحط لكم في صندوق الوصف ايفالياسيون دياغنوستيك، تقويم تشخيصي، خدمت امتحان والتصحيح ديالو الا بغيتو تشوفوه. وبعد الدروس اللي غديروها في الدخول المدرسي بحال ميثاق القسم لا شارت دو كلاس، بحال الجمل كاع اللي كيقولهم التلاميذ في القسم الاستاذ، جميع الجمل اللي كيقولهم الاستاذ، كيفاش تقراو اسئله الامتحان اللي كامله كتحط. غادي نخلي لكم واحد المجموعه ديال لي فيديو غيستافدوا منهم بزاف في الدخول المدرسي، عندهم علاقه يعني بكم بزاف في الدخول المدرسي. غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. والدرس الاول اللي خدمته غادي نخليهم لكم، غادي نخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف. وملي نخدم واحد المجموعه ديال الدروس غادي نقادهم في بلاي ليست باش تدخلوا تلقاوهم نيشان مرتبين. Donc, la question 3, je dégage نستخرج la structure de ce compte en complétant le tableau suivant. يعني نخرج la structure تركيبة ديال هذا لو كونت وأنني نعمر هذا لو طابلو هذا. إذن أول حاجة structure du compte نخرجها indice relevé dans le compte. إذن formule du début de compte الأولى، شوفوا الأولى قال لك شنو هي la formule du début de compte، يعني شنو هي العبارة اللي بدينا بها لو كونت. هي اللي قرينا il y avait autre il avait، ولا اللي قرينا شحال هادي كان يا ما كان il était une fois، هنا il y avait une autre fois. دونك il était une fois كنبداو بها، ولا il y avait autrefois كنبداو بها. عندنا بزاف العبارات من بعد ملي نوصلوا لو كونت غنكتبهم لكم كاملين باش كل واحد يكتب اللي بغا، ماشي ضروري كلكم تكتبوا il était une fois، ما كاينش غير كان يا ما كان، كاين بزاف ديال لي زيكسبرسيون. دونك تحت منها كيسيون ثانيه بيرسوناج برينسيبال، شكون هو لو بيرسوناج برينسيبال؟ دونك الشخصيه الرئيسيه اللي عندي في القصه كامله هو شكون اللي دار عليه الاحداث، يعني اللي هو لو ايرو اللي هو البطل هو لو بيشرو الحطاب. troisième événement inattendu، سمعوا مزيان قال لك ايفينمون حدث inattendu غير منتظر، يعني شي حاجه غير متوقعه وقعت كي فا كوزي لي سبات ليا لو ديبار دو بيرسوناج، يعني هاد لي زاكسيون اللي بدا كيديرهم لو بيرسوناج شنو وقع، يعني شنو هو ليفينمون inattendu. نتو تسمع ايفينمون inattendu صافي راه هو الحدث الغير منتظر يعني غير متوقع شنو وقع. اذا تحت له لا اش ديالو هو il fait tomber par mégarde sa vieille hache، يعني طيح par mégarde يعني بدون انتباه لا اش ديالو. لتحت شنو تحت منها indicateur de temps مؤشر الزمن كي انونس لو ديبار اللي على لو ديبار، يعني لو ديبار ديال القصه ماشي اللي قالوا ديال لو ديبي. لو ديبي هو il y avait autrefois ديال ديبار يعني ديال لاكسيون، يعني ملي بدات الاحداث. دونك هنا لينمي اللي تحت منها لينمي هو العدو، شكون هو العدو ديال بيرسوناج برينسيبال؟ دونك هنا نقدروا نقولوا لا فاتيك يعني التعب عيا بالخدمه وطحت له، يعني لا اش مابقاش قادر يشدها، ولا حتى الماء بالنسبه له دالو يعني داك الواد دالو لا اش ديالو حتى هذا عدو. deux actions de personnage principal، يعني عطوني جوج ديال لي زاكسيون شنو دار هاد لو بيرسوناج برينسيبال باش يرجع لاج ديالو، يعني شنو هما التحركات ديالو لي موفمون. دونك شيرشي غتعطيوها في الجمله اللي كاينه في النص، غتلقاو شيرشي il eut bon à chercher حيت ما تقدنيش في الكتابه، و بلونجي باش قالوا بلونجي دون لو كورون يعني التلاح بدا كيعوم في التيار. دونك تحت منا لامي دو بيرسوناج برينسيبال، شكون هو لامي؟ الصديق اللي عاونو هو ليسبري دو لا ريفيير، يعني ديك الروح ديال لا ريفيير. من بعد نكتبهم لكم. عطيني انديكاتور دو طون كي انونس لا فين دو كونت، تحت منا قالك انديكاتور دو طون مؤشر الزمان. شكون هو مؤشر الزمان اللي كيعلن على النهايه؟ هو الفقره الاخرى بدات لنا بجوست ابخي يعني عندي واحد مؤشر الزمان. دونك اخر حاجه قال لك لا مورال، شنو هي لا مورال او لا ساجيس؟ يعني الحكمه اكسبريمي بار لو كونت، يعني شنو هي الحكمه اللي عبرت اللي عطاتها لنا هاد لو كونت هادي، يعني شنو استفدنا حنا من هاد لو كونت، شنو استفدنا من هاد القصه، شنو هي لا مورال الحكمه. دونك الحكمه ديما كتكون هي اخر حاجه، اما كتكون مكتوبه اما انت كتفهمها من خلال القصه. دونك هي راه كانت عندنا مكتوبه في السطر الاخر
إذن هي لونيتوتي، يعني الصدق، يعني ليسبخي دو ريفيير. ليسبخ دو لا ريفيير شنو قال؟ قال أنه أبخيسي، يعني قدّر داك الصدق ديال البوشرون. إذن الحكمة اللي خديناها هو الإنسان خصو يكون صادق، honnête.